اليوم ان شاء الله غنبدلو l'analogue ديال ال client ديالنا، عنده كتوحل في هاد البلايص هادو كما كتشوفوا. L'analogue هادي مشات، en plus de ça ما كتبركش. خليكم معايا في الفيديو. بزاف ديال الناس كيستعملوا شي طرق وكيتفرعوا لهم هاد، كتفرع لهم la carte mère، mais انا كنبدلها بطريقة احترافية باش ما يوقعش المشكل. Donc بسم الله، توكلوا على الله. كما كتشوفوا كتحيد بطريقة سهلة. Donc هانتوما ما كيوقع حتى شي problème فيها. ركبولها مزيانه. دابا جبنا l'analogue مزيانه وغنركبوها. نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا ما كاملاش دقيقة هي تركبات بطريقة احترافية، ما كاينش الحس ديال المشكل، كلشي راكب هو هذاك. الخدمة رقيقه، اللي بغى هاد الخدمة الدراري يتواصل معايا نبدلو l'analogue بطريقة احترافية. تحياتي.